الزول الزول الزول. سلام سلام سلام. donc ديني غزول سوقدي حقنا كثورة ديني مرحبا يسون. راكي تدوري في المريخ. bonsoir سيما. ضورا ضورا ني صار كنت خمار live mais ودي من هيا d'accord sinon on va couper le live. I am crazy ça va. واش راكي لاباس؟ الزول فلم ça va كورا ça va ça va ça va. الصباح قرا بديت كاع يمشي بعد غير ال live. هاني ذات حياة الله مزرغ نيتكم انا غارفة روح ينيد حياة. OK حياة يا سيما حياة d'accord معرفة خير حياة ان شاء الله هدا ينويا apparemment فيها في يدي خمن j'aime donc فيها تكشمن. انا حياة فهمت retard عندي شوية retard في مخي. نفهم غير بالعقل. وقيلا تصن ويعطيها الصبح كي خمات ال live ومن بعد تروح تريسيتي donc يقيم كان يدور يدور بابي غير تريسيتي كلشي يروح. عائشة النجوم إني درين نقولها من حياة. إني درين دا نقلت قلتها من حياة. OK هزو ليندا. يا سيمينة هكا كيا كي قد نكشموك شي يسمعونا نصح parce que هنكل يوم شو قسم توك هرجي في 8 ولاش oui خاطر انت فهمتي قيمة c'est la période des examens donc زعما كامل كي سنة راه نسن donc انا قيمة هنصغر يا غامي توي كي تستوفا donc ضورا ضورا انا صاجتك شماس ال live من طرف كريزي. يا سيما عائشة النجوم عاشقة النجوم تويخفلو يا سيما ينم روري بقلاواتي عسولتي ترحب بك جنة اختي ربي يحفظك. بقلاوتي عربوش اليوم اوه والله مزمرة اسمي مالين حياة سين عرفت تاون ديك ثالثة هذه كوماسيو تقوقو اني ذات لوغانيز لوغانيزي تطف نستعرف تكلخي قيمة سقوقي وعرف كسين غاثعرف كورالين دا بقلاوتي انا عسولتها هاي ما بقلاوة تمشي مع العسل voilà بيا العسل ما تجيش بنينه تجي صامته. فكرتني في خالتي وماني تعطي قبيليه. اتعلمي هي انا كوني نسن تعرف نسن l'anglais نسن كيما فهم ثقب اخي فهم يا اخي عاشقة النجوم مو فهم ضاس قوقو عرفت معليش بقلاوتي. ترى ما تفهم ضاس ثقبيلي ثم تسقوقو تحت تعرف ينيد ما فهمتش هاك ما تفهمض السنين كان يثاري ضيفان يتكلي خالة عسولتي ما نقدرش نكمل هنا مشاعري جدك. أنا منكم أتعلم العربية. صنكن الحاجة السقفيليث تكون السنكن حاجة سقفيليث ذا شوت هم كان شوية تقاعد كذا لويا خفاف كوبي على اللايف. قاعدين نرجعها عربية. تشرفين اختي. ماشي ما نعرفش العربية، نعرف، بصح عندي صعوبة باش نلقى الكلمات. لازم نهار نعرف نفهم كي تهضري مادام سير كيميني عم تفهمها rapidement، mais باش نديرها وار voilà. بس تعرفت نلاكوي معليش تهضر، تعرفت نلاكوي تينا نغرات ياك، mais تعرفت نون تعرفتي تهضر مقفريد ماشي تيوعرني ثوار، mais بصح وساين عبد الزايد بقلاوتي عندها كلمة بالقبيلة تقولها الله ويتحرق. هيا الصرانة خاطر نحب الكلمات الجميلة. وراكم تصمر كل يوم انا خمارة نخش كاع ونيركم معنا تصمر كل يوم. ها هما راقدين. بقلاوة عسولة هدوريها شوية للمقروط، دخلنا غير بقلاوة. أم والي ذاين كراد نكيني يا سيما أم والي هذه تصوفي شطح الزيتية يا أم والي. تحيات صافا يظلي يظلي روح هذه الكوما وذي خصهم تضيد اديستانس قسم بالله هيك غير السطح يطلوا وتهربوا ادخلوا ما بكم كاين 4 و الزول يا سيمينم امك عنيد كان ما تحيط ام عليها على السلامة. ترحب فيك يا الحياة. والله انا ما يروح غير الطبيب، نروح غير الطبيب نكيني نكتشي السيطرة لكني وحدس لا ça va كي راحت الصبح كي ça va نايس كيما يشوفو ربي ان شاء الله ان شاء الله. هيا ساقي ça va ساقي كراغ normal ساقي normal يظلي يظلي شوية كان. قلت ماذا غنتهلك تنطر وهي طاسيك هي كان كاينه هي كان ولا d'abord après سنطرنية يومين بالحماح ما حبتش تروح في الكوما justement كي ظلي تسويا غير ساعة ساعة la fièvre même temps كي راه قاحي كلشي اخوخي après شوي صبح بعد تشيغ ال citron خمرت داخل boîte ال yaourt تشيخ تاكنيا من بعد وين دي قيمة تشيخ تاكني واحد ça va هزل فلا كولا يا نيس يونس يا سيما ساكوي كوني دار كل donc هم ça va يا لطيف la grippe oui يا نذي هي ونا دادي كو يمكن يا نطريتني تسيل لاكوي يوني يونا تاوي غاطبيب من بعد قولي عند نكيني يحمل الحال ذي ثم أساقو زمر تبدل أساقي نسخسية كل يوم يحاموثن ندير طواقي توفي الدوني تساقي ساقي حميم ميح الحال C'est pour ça ال changement de temps ياكا بعد ما نتفق كني donc c'est pour ça نهل. Mais c'est tout le monde يتوغن السقف في الحامو. non مازال أوس ما في إلي ايه ويا شوفوا قريب بدا الساعة ان شاء الله في مورث ذاكيا ذا السماض ما السعد نون نكوني نكوني شطحو بفوري ديوثنا البيت سوكا سوكا تروح كشتوا ذا صغار طافية بو كسكس كابيلا كولا oui والله علاش كيت داير ولو نسالة ثاقيا ثغديو ثدي سبثاقيا تمشي لي la même méthode تفاصو غير مثلا ام والي تيتكوبيغا خالتي نا ام والي يعني انا غاستدي ام والي خاطر زيكني كنا ونديني ثاقيا وتنستا حميغت كتشتا مي سبارتي دنكي تنسبوي زيكني تمقرات من بعد راوي وكذا وركزي وتسنارا mais سوكاس مي تحفظ على méthode كاع مثلا ام والي سبوي غاسنتي donc وتفقنا كنت كاع على تسن donc donc فيها la façon ياكي. وين راه كي تسكني غا حنان؟ جاوبي غا حنان. روتين إلدر je pense طوس يعني خدمة على l'ambiance روتين اش كيت يلا لي خدمة غير من الغارس روتين. بصحتكم اكولا يسلمك والله مدينة الصح سكو سميتي تحفظها كيني ريمام سني ميم تخدم دي la chaîne ما ام والي donc سكيمارني يطفى la méthode ني كي كان يخدمها داير ثورا grâce à toi سبايا ذاكي ثغديو خاطر نت حميا ثغديو ثيا حميا ثيا ميح donc bonsoir ام والي ta maman elle va bien. ندير ام والي normalement ça va تخمد سنة تخمد ال live اكد اكد اي لا تلي دير live هي حقا توخ تبدي على mémoire. شكون حنان؟ ماشي حنان، هي حنان هي خسارينا حياة حياة اسمي ما ام والي ماشي حنان. بقلاوات يا رواحي راحت راحت بقلاوتك تنتو oui الحمد لله يا نيس il a fait une galette kabyle avec les dattes waouh dans la vidéo. هاثنا روتين رجعتها سلتي انجلترا تدير انجلترا ام والي. عسلامة عواتي. مولات الحفل العربية يا جدك توصل تفغلتي ال live مني ما نعرفش العربية اقسم بالله نهضر كيما قزويني ما نعرفش كيما قاسي تيزي وزو تفوك كرشيونا الوسيط الصح. حياة ماشي انا حياة ماشي حنان سمحيلي. الله يسلمك الله يبارك معليش ام علي يا عاشقة النجوم واش تحبي نهضر لك بالعربية؟ أنا اليوم نرجعو لك حفلة سولتي بقلاوتي حتى يخرجوا. اقسم بالله هذه الايام تاعني نتوحم على حاجة حلوة غير تشاقري وش oui كون مثلا تفضي تكنزل العسيلة كي لقيه ان شاء الله حاجة صيدلية خكا. ام علي كنت نتبعك بزاف مع انت والوالدة ديالك، ربي يحفظها ان شاء الله. ان شاء الله ربي مكادينا ان شاء الله. هذه غادي في عمر خالتي غادي نتوي ديما ديال les vidéos، خطا الصيد خدميني سيوان خالتي ما شاء الله هكذا سيوان تهدر. حياة تحت الصح ها on parle pas bien l'arabe bien sûr que c'est l'arabe. معليش خالتي تصفى نفهمك ما تخافيش. OK donc نهضر بالعربية كيما جات كلات يا خاكا. بالك كاش ما كان كاكل، بالك كاش ما كان كلها ما كده أموال صوت كده صافي. بالك كاش ما كان كلها. انا درت تشيك مسكرة عشقي وغرامي، اقسم بالله هذه الايامات راني نتوحم على حاجة حلوة فغير تشا متفهمه خطا اموالي هيا كولا راكي توحمي. لا لا مانيش نتوحم، إيه كي des fois يتسيد قوة الحمام ما رايو هكا كيف تحمي حاجة يسان السكر. ايوا كي ندو enfant je بلي l'énergie خصه كل راكي توحمي. لا لا هيا شكرا حبيبتي راكي توحمي. لا لا حكينا نانا هذيك هي كيما جات كلات، لا ما كلاتش ناكلوها انا وياك. كورا نتفرج فيديوهات بصح ما نعلقش، معليش المهم المشاهدة المشاركة كنستنى فينا، المهم المشاركة هي حياة. Moi j'ai préparé aujourd'hui un bon مسمن pour mes enfants. بصحتكم يا نيس يونس، والله كاينين اساسا قد خما حاجة زيدانية وهي خصها ياكل programme. اي بقلاواتي بصحة عليك يا نيس. كيما الناس نقولك كيما مرة تدوحم على كل شيء والله العظيم. واحد السمانة هاي الدوار يقربني و سميت وين قريوش غير خاص تغير هذه تقدر هكذا العسيلة مهبولة كولا. es-tu enceinte ماشي non non خاطر مانيش enceinte. السولتي هكا انا حياته وقيلا كاين فليلس جاي في الطريق ما كاينش خاطر ني فليلس ني فليلسة يعني الهضرة صارت تسدر على حياة السيق في خطر على النجوم شوية صحاب السطح راهم يتفرجوا. فالشباب بالك فيها خير ان شاء الله. بالك ال bébé ال bébé هي la chaîne تاعي غنولي مشهورة نجوز يجيبوا ايا وين بيع بيع تلفزيون تاع بيع بيع تلفزيون دخل بالك ما في غير كريزي كريزي صلصة يا هكا تقعد الهضار الله الله. اي اي عاشقة النجوم هكا انا حسبتي كاين قريوش جاي في كرشها ما كاين قريوش نقريوشة نعم. جبت لك بقلاوتي لازم تهضري عربية كاين بزاف العرب نجيبوهم لك ولا لا لا. يا يما راكو حبيتو تقتلوني باقي اليوم ما نعرفش العربية كريزي كيما كاتي ايه تقصيرة bien on dirait توام بقلاوتي. يانيس ربي يدومها ان شاء الله. ان شاء الله. وكيفاه تكبر قناتك؟ تكبر غير بشوية شوية شوية، غير كيما بديت، مانيش مقلقة. انا نهضر في عاشقه النجوم، مانيش مقلقة، نمشي درجه بدرجة، كي يحب ربي سبحانه نوصل نوصل يا خا كاكيه، والله ما راني مقلقة. كان جيتي enceinte تزيدي normal، راكي يوم لو كان جيتي enceinte تزيدي راكي سلكتي. امين كريزي كمن كولا كمن غا كولا توصلي لأقبو. امش اي والله عاشقة النجوم يا اخي، قالها وناس الشاب بلال، درجة بدرجة لا بغيت تربح، درجة بدرجة لا بغيت تربح حسين غاد كمية بايا نزيك اللي تغنيخت، درجة بدرجة لا بغيت تربح، عندك لا طيح تقبض غير الريح normalement كاين. هزو الفلاون لم يلام وسيما، مرحبا لميا، مرحبا بك. ها وقيت بذكرى تعرف هنا لازم تعاملي مع كامل الأجناس مرتفعة اللي تحتاج الناس تشاهدك ما تجي درك صح ابريف صح صح. لازم كي يشوفوا la vidéo تاعي يفهموها، même si نهضر بالقبيليه او نديني انا كي خدمة انا مثيد اصحاب الخبرة ومواعلي يكلي اصحاب الخبرة يقيل عندك. انا نستخدم غا سيفاسني donc نستخدم غادي les gestes، ما remarqué في les vidéos ينو ما تخدم خدم دوك les gestes malgré que هضره كان تقبايل mais ينمثيد ما ثوايا la vidéo نيس كتفهم rapide شو سبويا انا خاطري. voilà اريد جوابا. هازو الفلاور لميا مرحبا بك، مرحبا اخت لميا. حياة لازم تعمل هو كاع رافد حياة راكي هنا. هزو الفلامة لميا عاشقة اهلا اختي. مع عرب هادو مشكيش يعني وصيتك راهي تغني بلال هي حرشة بقلاوتي عسولتي متخافيش نعلمها انا العربية عسولتي نقول الكلمة اللي نعرفها. هاي قرارة خاطر كي تهضري قبيلة كتبي بالعربية في الفيديو justement معنى بصح نكتب المقادير هذوك est-ce que même شو même الطريقة ني كي دارو خسارات كده. لم ياخدوني غير مع راسي خلوني نبقى نعاود الفيديو. كرهوني رجال حياة. تهضر مسلك ودخاوة. راكي تعرفي تقراي العربية يتسمى تعرفي تنطقيها. إيه نعرف انا قريت بالعربية. اشو نغرا لاكويا عاشقة النجوم قرينا العربية mais بصح العربية نلاكوي، بصح العربية نلاكوي، العربية نو بوفريد ماشي كيف كيف الدارجة كيما تقولوا لها نتوما. خليها في وقت مناسب خير. اش كتخطط مع الخاوة صح كيما قالت كريزي بصح المقادير بارد. إيه المقادير تسالو اختي normalement. يعني كيما تحفظها تقبايل ماشي كدرجة بدرجة تحفظها فلاش. إذا غير الناس ما راحش تفهمك هضري قبيلي عربية الأقلية اللي يتبعوك قبيل. OK هذا غير خص قوقو تاع اكتبي في صندوق ولا في تعليق مثبت. d'accord لازم زوج درجات ولا كيف كيف تحبي. اذا ما تبغيضات الا بغيتي تتعلمي بالخف ندير لك زوج درجات، الا حبيتي تتعلمي غير بشوية ندير لك درجه بدرجة كيما حبيتي. لا خطرك يا اختي عاشقه النجوم. القبايليه سهلة، سهيت قبايل donc خاطر كاع يهضر نكتة قبايل تنتفض ناكل les langues parce que لا نكو ديك سطاس الحروف يقلان pour ça 3 درجات. خير خير، نحب حاجة سريعة هيك من الصاروخ بقلاوتي تصوتي direct ويا الصاروخ ثقيل la fusée direct تصوت على بيتينس. لم لا تضحك. نقولك خوالي قبايلية ما نعرفش نهضرها. est-ce que تفهم ضيد ما مدهدر قبايل خاطر انتو كاع هذاك الخيط اللي خمسة كل متيتي قبايل كذا عندي غاد تطربيقة هذيك تعرف ما تعرف هي donc كان خوالك قبايليين donc مادة صدا خوالي مخاصهم ديال les vacances تسمعيها، تسمعي القبايليه donc automatiquement تفهميها malgré ما تهضريهاش. هاد باه نقصف بيها. OK للقصف تستعملين القبائلية للقصف، يا لك من شريرة. لماذا يا أختاه عاشقة؟ راهو قلبي خارج، خلوني نضحك. اضحكي يا اختي، الضحك يطول في العمر. surtout بالعربية تاعي ولا غير بعضين ينفجرون من الضحك. نعرف فيها ترن كيما يقولوا تقسيمية هي اللي نقصفك درك. لا عاشقة درك نقصفك. لميا لصقيه حياة بقلاوتي انت شرير. في غير الكلمة المناسبة قلت شرير. سمحي لي اختي عاشقة، وما قصدتش كلمة شريرة بال ما لقيتش الهضرة، ما لقيتش الهضرة اللي توالمك. قلت شريرة. ما تحركيش خطي خطي. انا غاسل السقاري la caméra علموني بانت كنت واش حايده فريدي تبان راه حياة. انا supprimer ال live donc علموني ندير لصقه في الكاميرا هكذا، même si دورت الكاميرا ما نبانش. ما تصغى كتفرق ويلا. كان على بالي هضري براحتك انا نقصر والله. المهم فهمتيني. كولا بقلاوتي تقول لي يا شريرة عليها ضحكت. ايه لو كان تقصفيني تباني تباني اقعدي عاقلة. لا لا ما نقصفكش، لو كان جيت نعرفك ولا غير نقصفك، بصح ما نعرفكش. واش نقصف فيك؟ ما نعرفكش، نعرفك غير في ال live. voilà donc لازم نرحب بيك ونشكرك ماشي نقصفك. رعطيت واش رعطيتي حياة؟ هاد كنت سياسة هكاكي ما تتحركوش. لا وانا ما نبانش. هيها هيها تعب تعب يا ثبي وكنت تفرفر يا حياة، واش درت لك؟ ترحب بك الجنة اختي. خلاص قصفي درجة بدرجة، راكي بديتيها بشريرة يا درجة وشها. لا لا عسولتي. كنت طيارين القناة نبكي حتى العام الجاي. انا بنيتها درجة بدرجة وانتي طيريها لي في دقيقة. والله ما حق عليك تقولي لي هذه الكلمة، زعفت. شعلي لهم l'essence. ايه فحال ديني ضا شو تبغي ضا كديني ضا نعسي كاع باش كتبغي ضا ديني ضا عاشقة النجوم. نقول نقول قولي الشعلي جدهو هيها. وشو تواجهت الحرب العالمية قد كان غرسي كلها تكبري وتنساي. ايه ما ننساش والله ما ننسى. لا بالعقل برك. كيفاش ننسى؟ طيروا لي تعبي ومن بعد ننسى، والله ما ننسى. كل انا ما نشكرش روحي والله ما ندير والو، نضحك برك. تحسبيها صح؟ non non، حتى انايا حتى انايا راني نقصر معاكم. ذا شو طرانا طرانا ولتما إضران إضران نقولو إضران. ما لا ما صرا والو، انا نقصرو برك اختي لامية. عجبتني يطيروا لي تعابي. ايه ماشي تعابي غير تعابي وشقايا وشقايا. انا تعبت نلم في واحد بالواحد وانتيا في دقيقة فر. ماشي حرام عليك. ما شاء الله عليك، يعجبني حفل تاعك، بالتوفيق ان شاء الله. ان شاء الله اختي عاشقة النجوم، واقسم بالله شرفت بمعرفتكم. خاطر chaque jour يدخل لي اسم جديد، والله العظيم كي نشوف اسماوات جدد نفرح، خاطر يجوني اصدقاء جدد. donc مرحبا بكم كامل عند كولا cuisine. حياة عاشقة عاشقة النجوم، بقلاوتي بالتوفيق بها. راني هنا انا نغلق ال live. شكرا شكرا عاشقة النجوم، خاصة تهميني تحس ضيسي. حابة ندير نقصف الرجال تكوني ركبو. جاوبي سميس يانيس يونس، هاي تقول لك الا تعرفي اقبو. بصح ما عنديش جرأة. ادخلي ادخلي لل live تاع الرجال، هنايا كاين غير نساء، donc ما تلقاش شكون تقصفيه. لامية نجي نعاونك. نتعاونو، رانا نسا في بعضنا، donc نتعاونو كامل ندبزوهم. اه الناس دبز. سميس كاري جيما الزول يا سيما، مرحبا يسم عاشقة أرواحي. انا قريب 2000 اللي عندي في قناتي خفيتها ورجعتها، ما حبوش يرجعوا، حسدوني. هاي انا نلمو بيهم بالواحد. لا ابداي انتي برك وبقي باقي عليا. العين واعرة. حياة تسمع بها يا نيس. في السمارة أقفو حياة. كولا ديري منصة. كيفاش منصة؟ ما نعرفش. عاشو السن كولا عم تورا. اش هذا المنصة حياة؟ والله ما سنا. يعني هيت الفرنسي بالك. خاطر كاين déjà سنيمي دينا سميتو كمال واقيا كمال خلاص امير كمال ديزا دي هنا يدخل التشغيل ماشي التشغيل القناة سميتو هنا قائمة التشغيل. عمي روح قلب هذا شي قائمة التشغيل. عمي قلب هذا شوف وفيه playlist normalement بعد خدمة وين سميت ام والي s'il vous plaît s'il vous plaît fais-nous un live avec ta mère عزيزن احد احد فلاس. ام والي ظن خطوس نا تنزيل تقبل ام والي هم ثقار هن غادي شو مدنا يعني يونس زول كاري. كولا انا بديت في اليوتيوب زعما شاطره هبلوني العرب parce que تهضر ستار c'est pour ça. والله كاين ساعة la page فيسبوك ثينا ثوي مية mais بصح problème ينوك اليوتيوب parce que كاين فيسبوك وثلي غير en même temps اكد يوتيوب فهم ضيق. وبعد فيها ديما وتحاول اصحاب فيسبوك روحنا يوتيوب. ومن بعد شويه بيادي نض ويحيدني ساعة غطاس les abonnés même les vues لا وانت صوصيا 24 K 1 مليون 1 مليون ضايو ثلث فنش 1 million et quelques دي فيسبوك ساعة غطاس mais problème ينو دي يوتيوب الزاي يقايد دفع حاجة العفسة تجغط نصيبة. كي لي طلعي معاك الناس تهدر voilà تاكيد المنصة ما انا نيدي قد télécharger télécharger يا خي كاع playlist voilà تاكيدي نابري خدمات بري روح على اليوتيوب هو يخدمك داير télécharger خدمة كل les vidéos نار ديالنا تطفى يا شاد غطفى portable نمي مع دوك ديك les vidéos نساعد خديت ça va والهار ça va مثلا tellement تكميد دوكا كيكيا عينات صافي والسين غير خاطر ليا des choses السين غير تجربة تاع اليوتيوب donc صغار ونوكا تحفظها وديريها النمير تعطيكم الصحة. Astuce rapide pour mal de gorge. Je souffre, je suis en France, j'ai un bébé, je pourrais pas prendre un médicament. إيه خما كنا تروح سميت ماشي la pub نا سميت la page ينو فيسبوك خاطر نتيديني غوكا غو تتفهم ضارا هكا ريجيما نتيديني غوكا غو تتفهم ضارا donc تروح la page ينو فيسبوك خاطر لينا يخدم اختيد الزيت القرنفل تيشرت اكد الزعفر ميا دوك هضرا دوك en détail مكا تستخدمو voilà. اسمي كولا cuisine كيف كيف ام اليوتيوب كيف كيف la même ديون اللوغو يخدم دينا يخدم في فيسبوك. كل هادي انت بشهارة. mais pourquoi كي à chaque fois مشغل تخدم les chaînes تتكوبي je sais pas يغا إذا قلنا ديماري تديماري تكمية. هي كولا هاد التاوية الوقتها كريزي فهمها. واش من جيش تاع قزيرنا. OK صحيت ولدما. دايور مداود غاف الزيت كي نكيني سكو سميت سنة تاكي كان نتاكا دوك خام. دايور ما هني ديفدو كانوا بحري نغير جو منسن تاكي سنتاكا efficace très efficace. رامية دخلت مع الجيش عندي 100 حساب justement. Bonne nuit Cola et tous les abonnés. Merci Yanis Yonis, bonne nuit. مدينة bonne nuit. لامية اللي عندهم حسابات اسمهم جيوش يعاونوا بيهم. OK بصح كي حبيت نطرح سؤال ما لوامي، كي تفتحوا بزاف حسابات وتعاونوا واش من الفايدة اللي تدوها انتم؟ راني ندخل روحي. راكي كيفي حياة ما يجوش نعاون. حياة نكره اللي يتحكم في جدي شغل كي شغل بوبية. عاون بيهم بعد حطوني شام عليه على وجه ربي. لامية يعني bonne nuit ma belle. لامية انا ثاني déjà ما عاود حلب حتى راجل يروح يخطو جدي. ما رانيش ناس، مانيش ناس ملاح. حاجة راكي شاطرة ماشي كيف اختك. كيش شو ذواقي. ندخلو نخدم معاهم ونجلي ونحلب. كولا انا كنت نعاون الناس في سبيل الله بدون مقابل، surtout اللي فاتحين القناة اللي راسخ فهمتي. OK بصح حتى نتوما تتعبوا donc des fois تخلو شغالاتكم، donc c'est pour ça توهيمه des fois قراص امي قدامي لا احترام وعارفين اني نحبه ونغير عليه ولا ندخلو يغازلها. donc راكو تهضروا ما بيناتكم. لا لم يسمح امسحي امسحي supprimer voilà. objet خليته لهم. خليها راهي تفرغ في قلبها مسكينة لامية. كرهت حياتي وكرهت اليوتيوب. كنت في جيش تاع واحد حصلت أي قلت لهم باي باي، surtout كي يقولك عطي لفلان. فلان وفلان نحب نعاون من نفسي ما تجي يتحكم فيها هاي الشخص عليها. كرهت التنوفيق تاعهم. برك مانيش معروفة أصلا. كنت أنا اللي دار حاجة يخلص. ذاك وزرقاش هادي جوفا parce que ثنا تهضر كود معليش. Désolée pour le dérangement, une autre fois, là je n'ai pas de Facebook, j'ai demandé à mon mari, il dort déjà. OK فهمتيني، معناها يقاش تشفض parce que c'est pour ça اذا بدني اخر دي فيسبوك موقعي اطفى زيت وزمور افنجاي افنجاي هو وانا استخدم ام وليد 220 مليلتر. بقى خلي نقصرو وانتي رقدي voilà، وانا نتفرج parce que ما على باليش واش نجاوب. voilà c'est pour ça ما رانيش مركزه معاكم، سمحولي. donc هكا ريجيما مقيط فالكاس من الزيت والزمور انو ياس ريثا كاسروت السيض كان طق طق دي ما الشريطه كان السيض كان هي طقطيق خاطر زيت الزمور يقرا تيزاك juste تطفي الحامو هتكون كانت تكتم الحامو هتتكسر هتطفض 10 حباين قرنفل هتطفض ثاونجيت من الزعتر ماشي زعترة الزعتر خاطر الزعتر يهم يحيد هاكوذ سميس 5 عقاين تيشيرت normalement 5 عقاين تيشيرت. اشو تيشيرت نو تشقشر دارا هتسيرضو كبيه تسكوض bien سكوامانني هتطفض تيكرازيض كان شوية هتتفاجض اش كتهضر ما ويا كيكون هتتوثض كتجنوت تيكرازيض وتشقشر دارا هبا تضقاض كلشي على داخل الزيت ني ومن بعد تتغمو يا خاطر مش ما تغمض تم ولي كوت بومان دغيا تاع الزيت ني donc يخسر كلش وتتغمو يا تجي تا تسميض مي صمضيت اري تاع تفلارت بوزاي الزجاج اري تاع تفلارت الزجاج. ومن بعد هكا dix jours صفيت لا ما هو مجاتك وكاهني داخل كل صباح تسوى طاونجي محت تصدقني تسوى طاونجي voilà مو تفهم هذا متعاودة. فمالي كي تفهم انا هضره rapide نا يروح ما كان détail نيت. mais مديني والله très efficace خاطر نكتاكي استخدامها شتوا كامل داير صاغ تبلارت كوخا كل شتوا غتخدمها وين هي كان سفكا فينا. donc مداوثة الكاس n الزيت والزمور 10 قرنفل ثغنجيت نعطيكم مش كذا كتبشطحت من الزعتر 5 تيشيرت voilà تيشيرت ما تستيكرازيض كان الزيت ما تيتحمض شطح تضقاض كلشي على الأخير تجرى سميضن après تسص سيكس. donc غير حمون الزيتني باش هادي يسهل في باش ديفو كل سميتو سقان خاطر ما تحمو الزيتني. donc ما تضقاض الحشاوشني كنا دقيقة تسوفغن الريحة ني وكد تسوفغن وكدواني نسن على داخل الزيتني mais ما يصمض الزيت تعطي يقص الوقت وكنا تستخدم تستشرب. donc راني نتفرج فيكم يا لامية يا حياة وعاشقة النجوم. donc ما زميغاش هاد répondre. donc راكو تهضروا بيناتكم. كل انا تاني راني نتفرج معاك ما لقيت ما نقول والله كي كنتو تهضروا معايا راني نجاوب donc ما لقيتش الكلام راح. عاشقة ربي يحفظك ويسعدك اختي. مت مشكلهم كامل كذابين والله ما منظرة وانا من منظرة كذا ندو يبدي الوقت يبدي الزمان. معليش اختي لامية خليها على الله هكا نقارن جرب ذي خدم الشغليس. نصيحة مني ما تعمري راسك بحتى واحد كما يقولوا اللي مكتوب على الجبين ما سين كمية من حول يدين صغار. نقعد وحدي براسي لا حب لا خاطر والله ما بابا سالو الزول مرحبا لميا ان شاء الله ربي يلاقيك باللي يستاهلك ان شاء الله يا ربي. كيما يقولوا تكبري وتنساي والله اصلي ما يعديوك الشغل في الليل. donc مديني خمي بعقلك ما تخميش بقلبك خاطر القلب تتصارعي وكيف كان مديني يعني كنت قفايت normalement. donc ما تخميم سويك تخميم les sentiments ماشي كيف كيف ما تخميم المخي ما تخميم المخي كتزاد اش تخمض mais ما تخمم سولي كتتزايد تتزايد تتفارض شغل كادينا كادينا اتلحوض تتفارض كانويم. donc ما يتخمم المخيم لأن تفارزو لشغايم أتزاض شوي لهنا شو نديري شو يشمثن دعني فوالا دلوقتي كصحفاظا دلوقتي غادي تسكن يزمر يزمر كلي ابرا تندمض تندمض وكاش كتحرحر التورا اوي تصوري donc il vaut mieux تخمم في المخ avant les sentiments voilà. كان يسين هاد la robe blanche بابا ياكا la robe blanche هكذا costume. ما عندناش عرس يا خويا انا يا اختي، رانا نتندو ما نتقيدو. استغفر الله. وراكم يا جماعة الخير كما يقولوا، وقيل أنا نخليكم في أمان الله، أنا نعسانين. غدوة إن شاء الله، غدوة إن شاء الله نفتح ال live بكري خاطر الساقية ساقية retard، mais quand même نبود الساعة نبود une heure de temps donc ويا دوك تصن. تلحق ساعة ونقفل ال live إن شاء الله. ليلة سعيدة للجميع، تهلاو بمعرفة خير إن شاء الله. عاشقة النجوم معرفة خير، تشرفت بمعرفتك يا إن شاء الله يا ربي. عجبتك الكرة ما هردتهاش بالعربية، هكا ندير des efforts نتعلم خاطرش لازم نتعلم خاطر باش يفهمولي كامل. voilà بيبا بابا نعم با با بابا. Merci beaucoup. صحيت صحيت، ليلة سعيدة، شرف شرف لينا والله، عجبتني باينة. ميرسي صحيت عاشقة النجوم، حتى انايا والله غير قصرت معاكم، تقصرت قصرة كذبت شوية ضحكنا. ضيعت عدة ساعة وسنفقرة جازت ساعة بالخف، وفن حليت ال live بكري dommage dommage ما حليتش ال live بكري. donc نقول لكم ليلة سعيدة، غدوة ان شاء الله. كريزي سميس لميا، لميا ما تقلقيش روحك. سميس كريزي يعني سيونس. نقول لكم bonne nuit. ام علي ذانيا وكذا كديش من ال live جازت بالخف على جال انا فيها، اقسم بالله ما فقرت الوقت فقرارة. donc تا une heure donc نتص كان. وين رحتي حياة؟ هاي جات حياة. donc نقول لكم bye bye كما قال بابا. وجعك قلبك مني واقيلا خاطي ولا حاشا، au contraire contraire j'étais normal. انا اللي ما انا اللي زايغه شامنه voilà هدرتي وقلتي وانا ما لقيتش الجواب خاطرش ما لقيت واش نرجع لك. هذا ما كان اختي لامية، والله تشرفت بمعرفتك. كنت نقرعج قلبي معمر عليك. بصح والله والله فشيت قلبي. بصحتك هكذا تنامي خفيفة كيفاش بدات توقوق ياك سمي ما كريزي بدا تقوقو صافي. هكا كتصب بيان تخففت ما تكسر شوية. دونك تشرر المخ ما طاس. خمي بعقلك كما قلت لك. ربي يحفظك ويسعدك. نعطيك منه شوية. شكرا كولا. المرة الجاية حبيتي تهلاي في روحك. شكرا حياة، شكرا لكم جميعا. حياة هدرت هنا واحد ما يعرفني، مانيش معروفة في اليوتيوب. معليش رانا كامل البنات هنايا، رانا كي الخاوة كيما الخواتات. donc كل واحد ينصح الاخر كما يقولوا باللي يقدر عليه bien sûr. والنصيحة في وجه الله كنقرا كيما الصدقة. bye bye يا كريزي، bye bye. الى اللقاء، الى اللقاء، الى ال live القادم ان شاء الله. كنت نقعد غير في السطح نخاف منه ندخل حفلات. ادخلي ادخلي ما تخافيش. لم يفرغ. وقيلا نخلي ال live مفتوح، اهضروا على راحتكم وانا نرقد حتى الصباح نلقاكم مازالكم تهضروا. اشو درنا ترجع ال live تصاق. تحياتي لجميع الحضور. بداو يدخلوا قلنا قاعدة هنا. خويا محمد، كيفاش نقولوا لك، مرحبا بك، مرحبا بك معنا في الحفل، تشرفنا. يشوف فيها ما يهدرش، لم يدخل غير غير ترويق. خاطرش ما نعرفش العربية. راهم 8 في السطح، راهم 7. اختي حياة 7. كاين اللي يدخل ويخرج. محمد مرحبا بك. محمد حضرت الحفل تاعو البارح، كان حفل شيق. المهم حياتي راح يخطيني نقعد براسي وحدي. بالك راهو معانا حياة توكا. تحياتي كريزي. دخلت نضحك تفاجئ شوية، ما ندو والو من الدنيا هذه. والله فرقنا بلا ذنوب. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله، ان شاء الله ما ندوش ذنوب، ان شاء الله غير الحاجات المليحة ان شاء الله. الدنيا قصيرة كنقارن. لميا لامو، تحياتي أختي الكريمة. هدك الحق. محمد تعيش خويا. واش نروحو خواتاتي؟ تنفست من حياة كان خانقني. فهمتيني غير اختي لميا ثورة خيرا مويا يوم بعد c'est clair. ما تفهم ضي تقبايت bien sûr. اخيرا ما تتروض طاح ثورة وي تتروض، تتروض من بعد وكفونا راهي مطاون. donc اخيرا ما هم تتروض ثورة بريدينا تتروض ويا ومن بعد تندم تتروض الحياة كامل. فهمتيني؟ أخير تصححين الغلط ثورة مثوى بليك ما فيهاش خير، حبسي ثورة خيرا مثوى بليك فيها هكا شي طحن الشك كذا مينين شي طحن الشك حبس خيرا ما تترد ثورة وهي تترد الحياة كامل. فوالا أقيني غمت ثورة ما تفهم ضيد زغايس كتفهم ضيد تقبيل ثورة تغيظ تنقال فلام الدوني خاطر عن ماشي عن تجربة كاين مقرا فلام بالك قيساغ ساغ راوي جرب تو دونك أخيرا ما تترد ثورة وهي تترد من بعد طول حياتي ما تترد هكا كي تترد. voilà ان شاء الله ال message وصلك. الله يعيشك اختي، نعرفهم كامل زهرهم. تصبحوا بخير حبابات. صافي تسيضاك شو من الدنيا روحها حياة حبيبتي، ربي يحفظك ويسعدك. عندك الحق ولا والله درك ولا من بعد والله اخير تترد تولا ثورة كي كاع كثلي تولا تترضي مالني بري غادي يسمع خير كما قارن وهي تترض الحياة كامل. فوالا الله يحفظك، اللهم امين رب العالمين. الله يسعدك جميعا. هيا خلوني نروح نرقد. باي باي اختي حياة. شحال في عمرك تباني قدي؟ انا عجوزة، انا عندي ساعة اللي دي اللي ساعة قدك. ايوا يهمني. يا ليلة سعيدة ويسعدك ان شاء الله محمد. donc نقول لكم ليلة سعيدة، نقول لكم ان شاء الله حليل. نقول لكم حاجة، خليتكم في امان الله. غدوة ان شاء الله، غدوة ان شاء الله نكملوا القصر ان شاء الله. تسميس تدخل لامية فرحانة. voilà تحياتي، في امان الله خويا محمد. هكا مساو على خير وكنقارن. bonne nuit جميعا، تهلاو في ارواحكم كما قالت اختي حياة، ومع السلامة للجميع. bye bye.